الحكايه بتبدا في سنه 1582 في اليابان، وتحديدا في منطقه كانتو. في الوقت دوت كان في حرب شرسه جدا وقويه جدا بين جيش البشر وجيش الظلام، وكان جيش البشر وجيش الظلام متعادلين هما الاثنين في القتال ضد بعضيهم، وكانت الحرب قويه جدا بسبب استخدام كل جيش تقنيات سحريه معينه. لكن في الوقت اللي بدا فيه جيش الظلام ان هو يتهزم على ايد جيش البشر، ظهرت ساحره شريره ادت جيش الظلام قوه سحريه كبيره وخلتهم يبقوا اقوى بكتير. وفي الوقت دوت بدا جيش الظلام ان هو يكتسح المعركه ويخلص على كل جيش البشر، وجيش البشر بدا ان هو يتهزم. وفي نفس الوقت دوت في مكان قريب من ساحه المعركه بنشوف قائد جيش البشر واللي اسمه نوبو، واللي بيكون قاعد عمال يشرب ومش فارق معاه المعركه اللي عماله تدور دلوقتي. وبنشوف كمان مساعد القائد نوبو واللي هو بطل حكايتنا واللي اسمه يوسكي، واللي بيقول لنوبو ان جيش الظلام بيقرب مننا وان هم لازم يهربوا دلوقتي. لكن نوبو بيقول ليوسكي ان الهروب ملهوش لازمه دلوقتي، وان اهم حاجه عنده ان ابنه هو اللي هرب، وان هو مش عايز يهرب، وان حلمه في توحيد اليابان خلاص انتهى. يوسكي بيستغرب من كلام نوبو، لكن نوبو بيقول ليوسكي برغم ان انت كنت خادم وبعدها بقيت ساموراي، الا ان انت برضك الوحيد اللي فضلت واقف جنبي وما استغنتش عني لحد دلوقتي. علشان كده يا يوسكي انا مش بعتبرك مجرد ساموراي عندي او بعتبرك مجرد خادم، انا بعتبرك صديقي، وعايز اطلب منك طلب اخير بصفه القائد بتاعك وبصفتك كمان صديقي. يوسكي بيستغرب اكتر واكتر من كلام نوبو، ونوبو بيقعد على الارض وبيطلع السيف بتاعه وبيطعن بيه نفسه، وبيقول ان هو بيفضل انه يقتل نفسه ويموت موته شريفه بدل ما يموت على ايد جيش الظلام. وبيطلب نوبو من يوسكي ان هو يقطع له راسه ويخلص عليه علشان يموت ويرتاح بدل ما جيش الظلام يفضل يعذب فيه. يوسكي بيتصدم وبيكون مش عارف يعمل ايه، لكن نوبو بيقول له ان دوت امر، ويوسكي بيطلع السيف بتاعه وبيقطع راس نوبو وهو مضطر انه يعمل كده. لكن فجاه بعد كل اللي حصل دوت بنشوف ان يوسكي بيفوق من النوم، وبيتضح ان دوت حلم، وان دوت هي ذكريات الماضي بتاعه. وبنعرف كمان ان مرت 20 سنه على الحرب اللي احنا شفناها ديت، وان دلوقتي اليابان بيحكمها الساحره الشريره بجيش الظلام بتاعها. وبنشوف كمان بطلنا يوسكي واللي بقت حياته عباره عن كآبه، وبقى عنده حاله اكتئاب وما بقاش يعمل في حياته غير ان هو يصطاد وياكل ويشرب وينام وبس. وبيكون عايش في بيت صغير في قريه صغيره كل اهاليها بيعتمدوا على الصيد والزراعه، ومفيش اي حد من اهالي القريه ديت يعرف ماضي يوسكي، وكل اللي يعرفوه عنه ان هو بس مجرد صياد. وبيطلع يوسكي من البيت بتاعه وبيروح للبار اللي بيقعد فيه دايما علشان يشرب، لكن واثناء ما هو قاعد بيجي ولد صغير معاه سيف خشبي بيفضل يحاول ان هو يهاجم يوسكي. وبيتضح ان الولد دوت اسمه اتشيرو، وهو الولد الوحيد في القريه اللي معتقد ان يوسكي هو ساموراي، وعايز يوسكي يدربه ويخليه ساموراي قوي جدا زيه. لكن يوسكي كان دايما بيرفض ان هو يدربه، وبيقول له ان هو مجرد صياد ومش فاضي ان هو يدرب ولد زيه. لكن اتشيرو بيفضل دايما يلح على يوسكي، وبيقول له ان هو عايز يبقى ساموراي قوي جدا زيه علشان يقدر ان هو يحارب الساحره الشريره ويخلص عليها ويحرر اليابان من جيش الظلام. يوسكي بيستغرب من الكلام اللي بيقوله اتشيرو، وبيقول ان الساموراي الحقيقي مش بيسعى للحرب انما دايما بيسعى للسلام. اتشيرو بيرد على يوسكي وبيقول له انا عارف ان الساموراي دايما بيسعى للسلام، لكن علشان يبقى فيه سلام لازم يكون في حرب، والحرب ديت هي اللي هتأدي للسلام. المهم اتشيرو بعد ما بيخلص كلامه مع يوسكي بيروح لبيت صديقته اللي اسمها ساكي علشان يحكي لها على كل اللي حصل معاه، واذا كان يوسكي وافق ان هو يدربه ولا لا. وبتكون البنت اللي اسمها ساكي ديت هي بنت مريضه بمرض غريب جدا، ودايما قاعده في الفراش بتاعها، وقليل جدا لما بتقدر انها تمشي او تقدر انها تتحرك. المهم اتشيرو بيحكي لساكي كل اللي حصل معاه في اليوم بتاعه، وبيديها السيف الخشبي بتاعه اللي هو عمله علشان تشوفه. لكن اول ما ساكي بتمسك السيف الخشبي بتطلع منها قوه سحريه شكلها غريب وبتكسر السيف الخشبي. اتشيرو بيتصدم اول ما بيشوف ان ساكي طلع منها القوه ديت، وساكي بتكون مش فاهمه هو ايه اللي حصل ومش فاهمه هو السيف ازاي اتكسر. لكن بتيجي في الوقت دوت للمكان ام ساكي واللي اسمها اتشيكا، واللي بتكون مصدومه اول ما بتلاقي ان ساكي طلع منها القوه السحريه ديت، وبتقول ان حالتها بدات تسوء ولازم ان هم ياخدوها للطبيب اللي خارج القريه. اتشيرو بيستغرب لان ام ساكي هتاخد ساكي ويروحوا لطبيب خارج القريه، وبيسالهم هم يقعدوا قد ايه في الرحله ديت، وام ساكي بتقول له ان هم يقعدوا اسبوع بس علشان يقدروا ان هم يوصلوا للطبيب دوت. لكن اتشيرو بيقول للام يوسكي انها ممكن تاخد في الرحله ديت بس 3 ايام لو طلبت المساعده من يوسكي، لان يوسكي عارف البحر كويس وممكن يقدر ان هو يوصلها في 3 ايام وبس. ام ساكي بتقتنع بكلام اتشيرو، وبتروح هي واتشيرو ليوسكي وبتطلب منه ان هو ياخدها للطبيب اللي موجود في الشمال خارج القريه علشان تقدر انها تعالج بنتها ساكي. يوسكي بيستغرب من كلام ام ساكي، وبيقول لها اذا كنت عايزه تعالجي بنتك فعلا فعالجيها عند الطبيب اللي موجود في القريه، ومش لازم ان انت تروحي لطبيب خارج القريه. لكن ام ساكي بتقول ان الطبيب اللي داخل القريه دوت ما قدرش يعمل اي حاجه مع مرض بنتها، وان الطبيب اللي موجود في الشمال هو طبيب عنده خبره كبيره وهو الوحيد اللي هيقدر انه يساعد بنتها ويعالجها. يوسكي بيستغرب اكتر لان هو اول مره يسمع ان في طبيب في الشمال،
وبيقول لها ايا كان الطبيب اللي انت هتروحي ليه فمش هتقدري ان انت تروحي له، على ان الطريقه الوحيده علشان تروحي للشمال هو ان انت تمشي من النهر، والنهر دوت تحت حراسه جنود الظلام، وان جنود الظلام مش هيسيبوها اكيد في حالها ومش هيخلوها تعدي للشمال كده بسهوله، وممكن تتاذى هي وبنتها، علشان كده تعرض بنتها على الطبيب اللي موجود في القريه علشان روحتها لهناك ممكن يخليها تتاذى. يوسكي بيمشي وبيسيب اتشيرو وبيسيب ام ساكي بعد ما رفض رفض تام ان هو يساعد ام ساكي ويخليها توصل للشمال، وبيروح يوسكي للبيت بتاعه وبيفضل قاعد فيه وهو حزين، وبيفضل في الوقت دوت ان هو يفتكر ذكريات من الماضي بتاعه. وفي الوقت دوت بنرجع فلاش باك لسنه 1579 علشان نشوف جزء من ماضي بطلنا يوسكي، وبنشوف في الميناء التجاري القائد نوبو اللي كان موجود هناك هو ورجالته، وكان بيشتري بعض البضائع من تاجر، لكن واثناء ما القائد نوبو بيشتري البضائع من التاجر بيكون في واحد من ساموراي نوبو بيتخانق مع ولد صغير، لان الولد الصغير دوت قالوا ان هو ما عندوش شرف، وبيكون الساموراي دوت عايز يقتل الولد الصغير علشان هو قال له الشتيمه ديت، لكن بيتدخل في الوقت دوت يوسكي اللي كان عبد عند التاجر اللي بيشتري منه نوبو البضائع، وبيمنع الساموراي ان هو يقتل الولد الصغير، وبيقول له ان الشرف مش ان هو يقتل ولد صغير. الساموراي بيتعصب جدا من يوسكي وبيحاول ان هو يهاجمه، لكن يوسكي بكل سهوله بيضربه وبيوقعه على الارض وبياخد منه السيف وكمان بيحط السيف على وشه. التاجر اللي بيشتري منه نوبو بيتصدم اول ما بيلاقي ان الخادم بتاعه عمل كده مع ساموراي نوبو، وبيفضل يعتذر من نوبو على اللي الخادم عمله، لكن نوبو بيكون مذهول جدا من اللي حصل وبيفضل يسقف ليوسكي على اللي عمله. وبيقرر في الوقت دوت القائد نوبو بعد ما شاف اللي يوسكي عمله وكمان قوه يوسكي الجسمانيه ان هو ياخد يوسكي ويشتريه ويخليه العبد بتاعه. وبنرجع لوقتنا الحاضر بعد ما يوسكي افتكر كل دوت، وبيقول يوسكي ان هو كان دايما موجود علشان يساعد الناس، علشان كده لازم ان هو يساعد ام ساكي علشان تعالج بنتها ساكي. وبيتحرك يوسكي وبيروح لام ساكي وساكي اللي بيكونوا بيجهزوا نفسهم علشان يمشوا من القريه ويروحوا للطبيب في الشمال، وبيقول لهم ان هو يروح معاهم وهيساعدهم ان هم يوصلوا للشمال بامان. ام ساكي بتستغرب لان يوسكي غير رايه بالسرعه ديت، وبيتحركوا هما ثلاثه وبيركبوا قارب، وبيبدا يوسكي ان هو يقود القارب دوت ويتحركوا في النهر علشان يوصلوا للشمال، لكن هم عمالين يتحركوا في النهر فجاه الضباب بيغطي المكان كله والنهر من تحتيهم بيتجمد. يوسكي وام ساكي بيستغربوا، لكن فجاه بيظهر 4 اشخاص غرباء قدامهم وبيقولوا لهم ان هم يسلموا البنت اللي معاهم. يوسكي بيستغرب اكتر وبيقول لهم انتوا عايزين البنت ديت ليه؟ لكنهم بيقولوا له مالكش دعوه، ادينا البنت ديت وانت ساكت والا هنخلص عليه. يوسكي اول ما بيسمعهم بيقولوا كده بيمسك الرمح اللي معاه في القارب وبينطلق ناحيتهم وبيبدا ان هو يهاجمهم. الروبوت اللي موجود وسط ال4 اشخاص بيبدا انه يهاجم يوسكي بطلقات من الجليد، لكن يوسكي بيقرب منه وبيخليه يهاجم نفسه ويطير نفسه بعيد، وبعدها بيبدا ان هو يتقاتل مع البنت اللي ماسكه رمح قتال قوي جدا، لكن الشخص الاسمراني بيستخدم تعويذه وبيطلع روح من جسمه وبيخليها تهاجم يوسكي. يوسكي بيحاول ان هو يهاجم الروح ديت، لكن الروح ديت عباره عن خيال والهجمات بتعدي منها، لكن برضك يوسكي مش بيستسلم، بيمسك الرمح اللي معاه وبيهدفه على الراجل الاسمراني وبيخليه يوقف التقنيه بتاعته. البنت العملاقه اللي موجوده مع ال4 اشخاص بتتحول لدب عملاق وبتحاول انها تهاجم يوسكي وهو مش واخد باله، لكن ام ساكي بتتدخل وبتضرب البنت ديت ضربه قويه جدا وبتقف علشان تساعد يوسكي في القتال، لكن الروبوت اللي هزمه يوسكي في الاول بيقوم مره تانية وبيضرب طلقه قويه جدا على ام ساكي بيفرتك لها في دراعها، وبتقع ام ساكي على الارض بعد ما دراعها اتدمر وهي عماله تنزف. وبيتحرك بعد كده ال4 اشخاص بسرعه كبيره ناحيه البنت اللي اسمها ساكي علشان ياخدوها ويهربوا، والبنت اللي اسمها ساكي بتكون شايفه كل اللي بيحصل دوت ومش مصدقه ان امها اتصابت الاصابه ديت، وفجاه ساكي بتصرخ من كتر الخوف وبتطلع منها الطاقه الزرقاء اللي طلعت منها قبل كده وبتطير ال4 اشخاص بعيد وبتكسر الجليد اللي تحتهم وبتخلي كل اللي موجودين يغرقوا. يوسكي وهو بيغرق بيحاول ان هو ينقذ ام ساكي اللي اغمى عليها علشان ما تغرقش، لكنه مش بيقدر وام ساكي بتغرق، وبيطلع بعد كده يوسكي على الشط وهو مش قادر علشان ياخد نفسه، وبيكون عايز يرجع مره تانيه للبحر علشان يدور على ام ساكي وينقذها، لكنه بيكون مش قادر بسبب كل اللي حصل وبيغمى عليه. وبعد ما بيفوق يوسكي من الاغماء اللي كان فيه بيبص حواليه وبيلاقي ان ساكي موجوده معاه على الشاطئ بعد ما النهر رماها على الشاطئ هي كمان، وبتفوق ساكي من الاغماء اللي هي فيه وبتكون مش فاكره اي حاجه وخايفه جدا وبتسال يوسكي عن امها وهي راحت فين. يوسكي بيستغرب لان ساكي شافت امها بتغرق قدامها، وبيعرف يوسكي في الوقت دوت ان ساكي ما بتطلع منها الطاقه الزرقاء ديت ما بتبقاش في وعيها وما بتعرفش هي بتعمل ايه. وبيقعد بعد كده يوسكي مع البنت ساكي وبيقول لها ان امك تاهت في الغابه وان هم دلوقتي هيدوروا عليها وهيلاقوها وان هي ما تقلقش. ساكي فعلا بتصدق يوسكي وبتفضل قاعده معاه لحد ما بتروح في النوم وبتنام. وفي الوقت دوت بيطلع يوسكي القلاده بتاعت ام ساكي، القلاده اللي كانت دايما بتلبسها والحاجه الوحيده اللي اتباعت منها قبل ما تغرق، وبيكون يوسكي مستغرب جدا من القلاده ديت وعنده احساس ان ام ساكي هي اصلا مش امه
امها وان في ان ورا الموضوع دوت. وبيفتكر يوسكي في الوقت دوت ان هو شاف القلاده ديت في حياته مرتين، وبيفتكر هما ايه المرتين دولت. وبنرجع فلاش باك مره تانيه علشان نشوف جزء من ماضي بطلنا يوسكي. وبنشوف في يوم من الايام بعد ما يوسكي اثبت نفسه واثبت قوته قدام القائد نوبو، القائد نوبو قرر انه يخلي يوسكي ساموراي بدل ما هو خادم. واعلن فعلا القائد نوبو قدام كل الموجودين وقدام كل اتباعه ان يوسكي هيبقى ساموراي زيهم، واغلبيتهم كلهم كانوا متضايقين من اللي القائد نوبو عملوه، وخاصه قائد الجيش واللي كان اسمه موتسو هايدي. وبيتكلم موتسو هايدي مع القائد نوبو وبيقول له ان ديت مش من عاداتهم ولا تقاليدهم ان يخلوا شخص خادم عندهم وعبد عندهم ان هو يبقى ساموراي، وكمان الشخص دوت مش ياباني انما هو افريقي. نوبو بيقول لموتسو هايدي ان هو عارف اللي بيعمله كويس، وان التقاليد والعادات ديت بالنسبه له ولا اي حاجه، وان اهم حاجه عنده ان هو يوحد اليابان ويخلي اليابان كلها دوله واحده. وعلشان تبقوا فاهمين كويس فاليابان في الوقت اللي احنا فيه دوت متقسمه لقرى واقاليم، وكل قريه واقليم بيحكمها شخص معين ومش متعاونين ابدا، واليابان كلها متفرقه لحتت كتير. وان هدف القائد نوبو وكمان هدف عيلته اللي هي عيله اودو من الاف السنين ان هم يوحدوا اليابان ويخلوا اليابان كلها دوله واحده. المهم يوسكي بيكون متضايق جدا لان مفيش اي حد متقبل ان هو يبقى ساموراي، لكن بتيجي في الوقت دوت بنت اسمها ناتسومارو وهي بتكون مساعده القائد نوبو وكمان هي ساموراي، وبتقول ليوسكي ان هو ما يشيلش هم وان الكل هيتقبله في يوم من الايام، وان طالما القائد نوبو اداله المكانه ديت فمش مهم اراء الباقيين لان اهم حاجه القائد نوبو، وان القائد نوبو هو اللي بيحدد كل حاجه هنا. يوسكي بيفرح جدا لان ناتسومارو ما اضطهدتوش زي الباقيين، وبيسالها عن القلاده اللي هي دايما لابساها في رقبتها وهي القلاده ديت بتشيل لايه. ناتسومارو بتقول ليوسكي ان القلاده ديت مش بتشيل لاي حاجه، وان هي ورثته من عيلتها، وان دوت هو رمز العيله بتاعتها. وطبعا القلاده ديت هي القلاده اللي شفناها مع ام ساكي، وكانت ديت اول مره يشوف فيها يوسكي القلاده ديت. انما بقى بالنسبه لتاني مره يوسكي شاف فيها القلاده ديت كانت في يوم من الايام يوسكي رايح فيها المهمه الاولى ليه بعد ما بقى ساموراي مع القائد موتسو هايدي وما كمان مع البنت اللي اسمها ناتسومارو. وكانت المهمه انهم هيتفاوضوا مع قطاع طرق استولوا على جسر وقريه من الجنوب، ويخلوا قطاع الطرق دوت يتراجعوا ويمشوا ويسيبوا الجسر والقريه بدون اي قتالات. وراح فعلا القائد موتسو هايدي القائد قطاع الطرق علشان يتفاوض معاه، وقال له ان القائد نوبو بيقول له ان هو لو استسلم دلوقتي وساب القريه والجسر فهو هيعفو عن كل جرايمه وهيخليه كمان من الشعب بتاعه. لكن قائد قطاع الطرق بيرفض رفض تام عرض موتسو هايدي، وبيقول له ان هو بيفضل ان هو يموت هو ورجالته على انه في يوم من الايام يكون القائد نوبو هو اللي بيحكمه، وان القائد نوبو دوت شخص فاشل وما بيعملش بس غير انه يخرب العادات والتقاليد زي ما خلى عبد افريقي يبقى ساموراي، وكمان خلى بنته تبقى ساموراي وكمان تبقى مساعدته الشخصيه. موتسو هايدي بيفهم كلام قائد قطاع الطرق لان هو كمان بيحقد على القائد نوبو بسبب اللي بيعمله بتخريب العادات والتقاليد. وقائد قطاع الطرق بيكمل كلامه وبيقول لموتسو هايدي ان هو يبعت العبد الافريقي دوت علشان يتقاتلوا بالطريقه التقليديه رجل لرجل. وبيرجع بعد كده موتسو هايدي لناتسومارو ويوسكي اللي كانوا واقفين بعيد وما يسمعوش اي حاجه، وموتسو هايدي بيقول لهم ان قائد قطاع الطرق رفض التفاوض، وبيامر موتسو هايدي يوسكي ان هو يروح لقائد قطاع الطرق ويتقاتل معاه بالطريقه التقليديه. وبيروح فعلا يوسكي قدام الحصن بتاع قطاع الطرق، وبينزل قائد قطاع الطرق وبيقف قدام يوسكي، ويوسكي بيقف قدامه علشان يبدا ان هو يتقاتل معاه، وبيهجموا هما الاثنين على بعضهم وبيبداوا ان هما يتبادلوا الضربات باستخدام السيف، لكن يوسكي بكل سهوله بينهي القتال وبيكسر سيف قائد قطاع الطرق وبيوقعه على الارض وبيحط السيف على رقبته. وبيتكلم يوسكي مع قائد قطاع الطرق وبيقول له ان هو لو استسلم دلوقتي فالقائد نوبو هيعفى عن كل جرايمه، وان هو يختار دلوقتي عايز يموت ولا عايز يستسلم. قائد قطاع الطرق بيرفض ان هو يستسلم وبيامر كل جنوده ان هم يهاجموا يوسكي، وفعلا كل الجنود اللي في الحصن بينزلوا وبيحاصروا يوسكي من كل مكان. ناتسومارو بتحاول انها تتدخل عشان كده القتال ما بقاش عادل، لكن موتسو هايدي بيمنعها، وبيقف يوسكي لوحده قدام قطاع الطرق وبيبدا ان هو يخلص عليهم كلهم واحد ورا التاني، وبيقدر انه يقطعهم كلهم ويخلص عليهم كلهم في اقل من دقيقه. وبيحاول قائد قطاع الطرق اخر شخص متبقي ان هو يهاجم يوسكي بهجوم قوي، لكن يوسكي بيقطع له راسه هو كمان وبيخلص عليه. موتسو هايدي وكل الموجودين مصدومين من قوه يوسكي الكبيره، وبتكون ديت هي قوه يوسكي قوه الساموراي الاسود. يوسكي بيستعد علشان يمشي من المكان، لكن قبل ما بيمشي بيشوف ان في قلاده موجوده مع قائد قطاع الطرق اللي قتله، والقلاده ديت بتكون تشبه القلاده بتاعت ناتسومارو، ويوسكي بيكون مستغرب جدا ومش فاهم هي ايه العلاقه اللي بينهم، وبتكون هي ديت تاني مره شاف فيها يوسكي القلاده ديت. وبنرجع بقى لوقتنا الحاضر بعد ما يوسكي افتكر المرتين اللي شاف فيهم القلاده ديت، وبيكون يوسكي واثق ومتاكد ان ام ساكي ديت اصلا مش ام ساكي، وان ساكي ديت اصلا مش بنتها. المهم في نفس الوقت دوت بنشوف الاربع اشخاص الغرباء اللي كانوا عايزين ياخدوا البنت ساكي، وهم بيتكلموا مع كاهن وبيقولوا له
ان البنت ديت قويه جدا، عشان كده ما قدروش انهم يحصلوا عليها، وكمان في شخص بيحميها. الكاهن بيتعصب جدا وبيقول لهم انا قلت لكم ان البنت ديت قويه، بس كان لازم تحصلوا عليها وتقتلوا الاشخاص اللي معاها دول. وبنفهم في الوقت دوت ان الاربع اشخاص الغرباء دولت هم عباره عن قتله مأجورين بيعملوا اي مهمات مقابل الفلوس، وان الكاهن اللي بيتكلموا معاه دوت مأجرهم هم الاربعه علشان يجيبوا له البنت اللي اسمها ساكي. وبنفهم من كلام الكاهن مع الاربعه القتله المأجورين ان البنت اللي اسمها ساكي ديت عندها قوه كبيره جدا، وقوتها ديت قادره انها تغير العالم كله، والكاهن دوت عايزها علشان يستغل قوتها. وفي نفس الوقت من الناحيه الثانيه بنشوف ان يوسكي وساكي رجعوا للقريه مره ثانيه، وبتكون ساكي متضايقه جدا لان يوسكي رجعها للقريه تاني، وبتقول ان هم لازم يدوروا على امها اللي تاهت في الغابه زي ما هو قال. يوسكي بيتضايق جدا لان ساكي كل شويه تقول له تعالى ندور على امي اللي تاهت في الغابه، فبيقول لها على كل اللي حصل، وبيقول لها على الطاقه الزرقاء اللي خرجت منها واللي بسببها امها ماتت وغرقت في البحر. ساكي بتتصدم وبتطلع تجري وهي عماله تعيط بعد ما عرفت الحقيقه، وبتكون مش مصدقه كل اللي حصل. وبيفضل يوسكي قاعد في البار اللي بيقعد فيه دايما لحد ما بيبص حواليه وبيتفاجئ بالاربع اشخاص اللي هم القتله المأجورين موجودين معاه في البار، بعد ما قدروا انهم يتعقبوا مكانه وعرفوا المكان اللي هو موجود فيه. وبيظهر في الوقت دوت الكاهن اللي بيقعد جنب يوسكي وبيبدا ان هو يتكلم معاه، وبيقول له ان في نبوءه بتقول ان في يوم من الايام هتظهر بنت عندها طاقه كبيره جدا، والطاقه ديت قادره انها تدمر بيها العالم او تنقذ بيها العالم، وان هو من كتر ما بيأمن من النبوءه ديت فضل يدور على البنت ديت علشان يلاقيها، وفعلا قدر ان هو يلاقيها واخدها من امها وابوها علشان يربيها ويعلمها ازاي تستخدم الطاقه بتاعتها. لكنه اكتشف بعدها ان البنت ديت عندها مرض معين بسبب الطاقه الكبيره اللي عندها، علشان كده طلب من امراه معينه اسمها اتشيكا انها تعتني بالبنت ديت. لكني ما توقعتش برضك ان الامراه اللي اسمها اتشيكا ديت اللي انا كنت بامنها على كل حاجه هتغدر بيا وتاخد البنت ديت مني وتهرب. الكاهن بيكمل كلامه بيقول ليوسكي اظن انت فهمت انا بتكلم عن مين بالظبط وبتكلم عن انهي بنت، وفهمت كل اللي انا قصدي عليه. يوسكي بيكون فعلا فهم كل حاجه، وفاهم ان فعلا ام ساكي مش امها، وان البنت اللي اسمها ساكي ديت عندها قوه كبيره قادره انها تغير بيها العالم كله. الكاهن بيكمل كلامه وبيقول ليوسكي ان هو عايز ياخد ساكي ويرجعها ليه مره تانيه علشان يعلمها ازاي تستخدم قوتها ويخليها تستخدم قوتها في الخير. يوسكي بيرد على الكاهن وبيقول له برغم ان كل القصه اللي قالها ديت قصه رائعه ومقنعه جدا، الا ان من الغريب جدا ان كاهن زيه عايز يستخدم البنت ديت في الخير، يأجر شويه قتله مأجورين علشان يقبضوا عليها. الكاهن بيتعصب جدا وبيعرف ان يوسكي مش هيقول له على مكان البنت ساكي، فبيأمر الاربعه القتله المأجورين انهم يقبضوا على يوسكي لكن من غير ما يقتلوه علشان يستجوبوه بالطريقه بتاعتهم. وبيخرج الكاهن بره البر وبيبدا الاربعه القتله المأجورين انهم يهاجموا يوسكي بهجمات قويه، ويوسكي بيفضل صامد قدامهم وبيفضل يتصدى لكل ضرباتهم، لكن في النهايه بيقدروا ان هم يقبضوا عليه. وبيتحرك بعد كده الكاهن والاربعه القتله المأجورين وهم معاهم يوسكي اللي رابطينه وعمالين يجروه على الارض علشان يخرجوا من القريه ويروحوا للمقر بتاعهم ويستجوبوا هناك يوسكي ويعرفوا منه مكان البنت ساكي. لكن اهالي القريه بيقفوا قدام الكاهن والاربعه اللي معاه وبيسالوه هو واخد الصياد يوسكي على فين وليه ربطه بالطريقه دي. لكن الكاهن بيطلع القلاده بتاعت ام ساكي اللي اخدها من يوسكي، وبيقول لكل اهالي القريه ان يوسكي قتل ام ساكي وكمان خلى ساكي تضيع في الغابه، وانه بصفته كاهن الكنيسه جه هنا علشان يقبض على يوسكي ويقوم ضده الحد. كل اهالي القريه بيتصدموا بعد ما بيسمعوا كلام الكاهن، وبيكونوا مش مصدقين ان الصياد اللي اسمه يوسكي اللي قاعد معاهم في القريه طلع في الاخر قاتل وكمان قتل ام ساكي. الكاهن بيكمل كلامه وبيقول لاهالي القريه ان لو اي حد فيكم لقى البنت اللي اسمها ساكي يا ريت يقول له علشان هو هياخدها وهيعتني بيها ويربيها. اهالي القريه بيصدقوا الكاهن وبيقولوا ان هم لو لقوا ساكي هيقولوا له على طول، والولد اللي اسمه اتشيرو بيكون مش مصدق ان الشخص اللي كان بيعتبره مثله الاعلى طلع في الاخر قاتل. وبياخد بعد كده الكاهن والاربعه القتله المأجورين يوسكي وبيروحوا للمخبأ بتاعهم وبيربطوا يوسكي وبيقيدوه علشان يبداوا ان هم يستوجبوه. وبيتكلم الكاهن مع البنت اللي بتتحول لدب ديت وكمان الروبوت، وبيقول لهم ان هم يروحوا يدوروا على البنت اللي اسمها ساكي عقبال ما هو يستجوب بالراجل دوت. وبتروح فعلا البنت اللي بتتحول لدب وكمان الشخص الروبوت دوت علشان يدوروا على ساكي، وبيبدا الكاهن ان هو يستجوب يوسكي عشان يعرف منه مكان ساكي، ويوسكي بيقول له ان هو ما يعرفش مكانها. وفي نفس الوقت في الغابه بنشوف ساكي اللي عماله تجري وهي خايفه وعماله تعيط بعد ما عرفت انها السبب في قتل امها، وبتفضل ساكي تجري وهي عماله تعيط لحد ما بتقابل في وشها اتشيرو واطفال القريه اللي كانوا جايين علشان يدوروا عليها. اتشيرو بيحاول ان هو يواسي ساكي على اللي حصل لها، لكن ساكي بتقول له الحقيقه وبتقول له ان يوسكي مش هو اللي قتل امها انما الكاهن والاشخاص اللي معاه. اتشيرو بيتصدم بعد ما بيعرف الحقيقه، وساكي من كتر الخوف بيطلع منها نفس الطاقه الزرقاء مره ثانيه وبتطير اتشيرو بعيد وبيقع اتشيرو على الارض وهو مغمى عليه. ساكي بتتصدم وبتخاف اكتر لانها اذت صديقها بقوتها، وبتطلع تجري مره ثانيه في الغابه وبتفضل تجري لحد ما بيعترض طريقها الروبوت
الروبوت والبنت اللي بتتحول لدب. الروبوت والبنت اللي بتتحول لدب بيحاولوا انهم يقبضوا عليها، لكن هي اللي بتقبض عليهم بعد ما قدرت انها تتحكم في قوتها شويه، وبتقدر انها تقيدهم، وبتقول لهم انهم يقولوا لها مكان يوسكي وايه اللي هتقتلهم. وفي نفس الوقت دوت بيكون الكاهن لسه عمال يعذب يوسكي بابشع الطرق، وبيتضح في الوقت دوت ان الكاهن واحد من المتحولين، ودولت عباره عن وحوش عايشين في شكل بشر. الكاهن بيفضل يعذب في يوسكي باستخدام الصواعق الكهربائيه بتاعته، ويوسكي حرفيا هيموت بين ايديه. لكن بتوصل في الوقت دوت للمكان ساكي، وهي معاها البنت اللي بتتحول لدب وكمان الروبوت، وهي مقيداهم بعد ما دلوها على المكان هنا. الكاهن بيفرح جدا لان ساكي جات له برجليه، والاتنين التانيين اللي معاه بيحاولوا ان هم يهاجموها، لكنها بتهاجمهم وبتقيدهم هم كمان. الكاهن بيتعصب جدا وبيبدا ان هو يهاجم ساكي باستخدام البرق بتاعه، وساكي بتحاول انها تتصدى البرق دوت، لكنها مش بتقدر. وبرغم ان ساكي عندها قوه كبيره جدا وقوه ليس لها حدود، الا انها مش قادره تتحكم في قوتها، والكاهن اقوى منها بكتير وعمال يكهربها باستخدام البرق بتاعه. ساكي بتفضل تصرخ من كتر الالم، لكن يوسكي بيقدر انه يفك نفسه، وبيقرب من الكاهن وبيحاول ان هو يخنقه علشان يبعده بعيد ساكي. لكن الكاهن بيضرب يوسكي وبيطيره بعيد، وبعدها بيستعد علشان يضرب ساكي مره تانيه، لكن ساكي بتحرك خشبه عملاقه وبتضرب بيها الكاهن وبتقسمه لنصين. الكاهن اخيرا بيموت، والاربعه اللي هم القتله المؤجرين بيقربوا من الجثه بتاعته وبياخدوا كل حاجه معاه، وبعدها بيمشوا من المكان. وبيتحرك بعد كده يوسكي مع البنت ساكي، وبيمشوا هما كمان من المكان. وفي نفس الوقت دوت في مكان بعيد بنشوف الساحره اللي بتحكم اليابان كلها، هي وجيش الظلام بتاعها، وهي متضايقه جدا بسبب البنت ساكي وبسبب القوه اللي عندها. وبتقول الساحره ان برغم ان في اشخاص كتير يقدروا يستخدموا نفس القوه اللي بتستخدمها البنت ساكي ديت، الا ان البنت ساكي ديت هي البنت بتاعت النبوءه، وعندها قوه كبيره جدا وقادره انها تهزمها. لكن ممكن تكون القوه اللي عند البنت ديت اللي هتكون سبب في هزيمتها، هي برضك ممكن تكون سبب في انها تخليها تعيش فتره اطول، وكمان يخليها عندها قوه اكتر من كده. وبنفهم في الوقت دوت ان الساحره ديت عايشه بقالها الاف السنين بسبب القوه السحريه اللي عندها، وبسبب انها بتتغذى على الارض اللي حواليها، وان الساحره ديت بتتغذى وبتسحب الموارد بتاعه الارض بتاعه اليابان وبتدخلها لجسمها، ودوت اللي مخليها تعيش لفتره اطول وبقالها الاف السنين عايشه. وان برغم ان الساحره عارفه ان البنت ساكي ديت هي بنت النبوءه اللي هتهزمها، الا انها عايزه تسحب القوه بتاعه ساكي منها علشان يبقى عندها قوه كبيره وكمان تقدر تعيش الاف السنين تاني. المهم الساحره بتستدعي واحده من جنود الظلام وبتديها قوه من قوتها، وبتقول لها انها تروح تدور على البنت اللي اسمها ساكي ديت وتقبض عليها وتجيبها لها لحد هنا. وبنرجع مره تانيه لساكي ويوسكي اللي بيكونوا رجعوا للقريه وقاعدين مع بعضيهم، وبيتكلم يوسكي مع ساكي وبيقول لها كل حاجه عن حقيقه امها وكمان عن انها بنت النبوءه اللي هتهزم الساحره. ساكي بتستغرب من كلام يوسكي، لكنها بتفاجئه انها عارفه كل دوت، وبتقول له كمان على حقيقه ان امها مش رايحه توديها عند طبيب في الشمال زي ما هو كان عارف، انما كانت رايحه توديها عند شخص هيدربها على استخدام قوتها، وان الشخص اللي هيدربها دوت على استخدام قوتها هو شخص بيملك نفس قوتها ولكن مش بنفس المستوى بتاعها وبنفس كميه الطاقه بتاعتها، والشخص دوت اسمه موروسكي. يوسكي بيتصدم اول ما بيسمع اسم موروسكي، وبيتضح ان موروسكي دوت كان واحد من جنود نوبو في الماضي ويوسكي يعرفه. المهم يوسكي بيكمل كلامه وبيقول لساكي ان هو يعرف طريق يوصله من القريه اللي موجود فيها موروسكي، وان هو هيوصلها هناك علشان يخلي موروسكي يدربها ويخليها تستخدم قوتها بقوه كبيره. ساكي بتفرح جدا لان يوسكي هيوصلها، وبتبدا انها تجهز نفسها علشان تتحرك معاه، ويوسكي هو كمان بيبدا ان هو يجهز نفسه. وبعد ما بيجهزوا نفسهم هما الاثنين بيبداوا ان هما يتحركوا مع بعضهم من فوق الجبال علشان يوصلوا للقريه اللي فيها موروسكي، وبيفضلوا ماشيين طريق طويل جدا وبيعدي يوم كامل عليهم وهم برضك لسه ماشيين. وبعد طريق طويل جدا من المشي بيلاقوا نفسهم وصلوا عند قريه، والقريه ديت جنود الظلام بيكونوا مستولين عليها وعاملين يعذبوا كل الناس اللي فيها، وبيكون جنود الظلام دولت هم نفسهم جنود الظلام اللي بعتتهم الساحره علشان يدوروا على ساكي، وبيفضل جنود الظلام يعذبوا في اهل القريه ويسالوهم عن ساكي ويوسكي. ساكي ويوسكي بيكونوا شايفين كل حاجه، وبيكون يوسكي متردد جدا ان هو يتدخل ويساعد اهل القريه دولت، لكنه في النهايه بيتدخل وبيبدا ان هو يقاتل كل جنود الظلام وبيخلص عليهم وبينقذ اهل القريه منهم. لكن بتظهر في الوقت دوت البنت اللي بعتتها الساحره علشان تقبض على ساكي، وبتقول ليوسكي وساكي ان انا ما توقعتش ان انا هلاقيكوا كده بسهوله، وان انا كل اللي عملته هو ان انا سالت اهل القريه اللي انتوا عايشين معاهم على المكان اللي انتوا هتروحوا له. يوسكي بيرد على البنت ديت وبيقول لها ايا كان عرفتي تلاقينا ولا لا فانا هخلص عليكي وهقطع راسك بالسيف بتاعي. البنت بتستغرب اول ما بتلاقي ان يوسكي بيرد عليها بالطريقه ديت، وبتقول ليوسكي ان هي عارفاه وعارفه ان هو يوسكي الساموراي الاسود الاسطوري، وان هي ما توقعتش في يوم من الايام انها تتقاتل معاه. البنت بتبدا انها تهجم على يوسكي وتهاجمه، ويوسكي بيبدا ان هو يتقاتل معاه، وبيبداوا هما الاثنين انهم يتبادلوا ضربات قويه جدا مع
مع بعضيهم. لكن البنت دي بتكون قويه جدا بسبب القوه اللي السحره اديتها لها، ويوسكي بيعاني جدا في القتال ضدها، وبتقدر انها تضرب يوسكي ضربه قويه جدا وبتوقعه على الارض وبتكون هتخلص عليه. لكن يوسكي بيفاجئها وبيخلص عليها وبيطعنها بالسيف بتاعه قبل ما هي اللي تخلص عليه. البنت بتتصدم اول ما بتلاقي نفسها اتهزمت كده بسهوله، وبتقول له انها كانت عارفه انها تتهزم قدامه لان هو شخص قوي جدا، وبتاخد بعضها وبتمشي من المكان. وبيرجع ساكي ويوسكي يكملوا طريقهم مره تانية لحد ما بيقدروا انهم يوصلوا للقريه اللي موجود فيها موروسكي. وبيسال يوسكي اهل القريه اذا كانوا يعرفوا اي حد باسم الدكتور موروسكي، لكن اهل القريه بيقولوا انهم ما يعرفوش اي حد بالاسم دوت. ساكي بتتصدم وبتفتكر كده ان كل حاجه انتهت، لكن يوسكي بياخدها وبيفضلوا قاعدين في محل شاي لحد ما بيجي بعض الاشخاص وبيقولوا لهم انهم يعرفوا مكان الدكتور موروسكي وهيدلوهم عليه. ساكي ويوسكي بيتحركوا مع الاشخاص دولت لحد ما بيوصلوا لمعبد موجود اعلى الجبل، وهناك في المعبد دوت بيقابلوا الدكتور موروسكي. موروسكي بيتكلم مع يوسكي وبيقول له ان انا متوقعتش ابدا ان انا هشوفك بعد المده ديت، وافتكرتك ان انت خلاص انتهيت. يوسكي بيرد عليه وبيقول له ان هو ما ماتش ولا اي حاجه، وان هو قدر انه ينجو باعجوبه، وان هو بس مستغرب هو ازاي واحد زيه بقى دلوقتي شغال مدرب اطفال. موروسكي بيرد عليه وبيقول له ان هو مش مدرب اطفال ولا اي حاجه، انما هو اكتشف ان بعد الحرب الكبيره اللي حصلت بينهم وبين جيش الظلام ان الحل الوحيد اللي هيهزم الساحره هي البنت بتاعه النبوءه، وان انا عملت المعبد دوت والمكان دوت علشان اعمل فيه جيش قوي، وكمان علشان اجمع كل الاطفال اللي عندهم القدره ديت وادربهم عليها، يمكن يطلع فيهم واحد الشخص اللي هيهزم الساحره. يوسكي بيستغرب جدا من الكلام اللي موروسكي قاله واللي موروسكي عمله خلال ال 20 سنه اللي فاتوا، وهو بيقول لموروسكي ان البنت اللي جنبه ديت واللي جايبها له اسمها ساكي، وهي ديت بنت النبوءه. موروسكي بيستغرب وبيبدا ان هو يهاجم ساكي علشان يختبرها، وساكي بتتصدر كل ضرباته، وموروسكي بيتصدم وبيعرف ان فعلا ساكي هي البنت بتاعه النبوءه اللي هتهزم الساحره. موروسكي بيقرر ان هو ياخد ساكي علشان يدربها، وبيشكر موروسكي يوسكي لان هو جاب ساكي لحد هنا، وبيطلب موروسكي من يوسكي ان هو يفضل قاعد معاهم، لكن يوسكي بيرفض وبيقول ان هو عايز يرجع للقريه اللي جه منها، وان هو بس جاب ساكي هنا علشان هي طلبت منه، وما كانش في نيته ابدا ان هو يجي وينضم ليهم. موروسكي بيقول ليوسكي ان هو يعمل اللي هو عايزه، ويوسكي بيتحرك علشان يمشي من المكان بعد ما ساب ساكي مع موروسكي علشان يدربها. لكن اول ما يوسكي بيخرج خالص بره الحدود اللي موجود فيها القريه بتاعت موروسكي، وبيكون على وشك انه ياخد الطريق اللي هيرجعه للقريه بتاعته، بيتفاجئ بجيش كبير جدا من جيش الظلام بيتوجه للمكان اللي موجود في القريه بتاعت موروسكي. يوسكي بيتصدم وبيعرف ان كده الامور مش بتبشر بالخير، وبيقرر ان هو يرجع علشان يحذر موروسكي باللي جاي عليهم. وبيتضح في الوقت دوت ان اول ما الساحره عرفت ان البنت اللي بعتتها اتهزمت كده بكل سهوله على ايد يوسكي، وكمان عرفت بموضوع المعبد بتاع موروسكي اللي بيجمع فيه جيش علشان يهزمها في يوم من الايام، قررت انها تبعت قائد جيش الظلام وجيش الظلام كله علشان يبيد المعبد دوت ويقبض على البنت اللي اسمها ساكي. المهم في نفس الوقت دوت بنشوف ان يوسكي رجع لموروسكي وقال له على كل حاجه شافها، وقال له كمان ان جيش الظلام جاي لهنا وهيخلص عليهم كلهم. موروسكي بيتصدم وبيقول ان هو ما كانش مستعد لحرب زي ديت، لكن بما ان معاهم البنت بتاعت النبوءه اللي هتهزم الساحره فهو مستعد للحرب ديت، وهيقاتل بكل الجنود اللي معاه علشان يهزم الساحره في الحرب ديت. وبيستعد موروسكي وبيجمع كل الجيش بتاعه علشان يتقاتل مع جيش الظلام اللي خلاص وصل على حدود القريه اللي هم موجودين فيها. لكن قبل ما موروسكي ينزل لساحه المعركه ويقود الجيش بتاعه، ساكي دماغها بتبدا انها توجعها، وبتفضل دماغها توجعها لحد ما بتقع على الارض وبيغمى عليها. يوسكي بيتصدم وبيكون مش عارف هو ايه اللي حصل لساكي، لكن موروسكي بيقول له ان الساحره بتستخدم جنودها اللي بقوا قريبين مننا علشان تقدر انها تتواصل مع ساكي، وان دلوقتي الساحره بتحاول انها تتواصل مع ساكي علشان تسحبها لعالم الاسقاط النجمي وتقيدها في العالم دوت وتبدا انها تسحب القوه بتاعتها. يوسكي بيتصدم وبيقول لموروسكي ان هم لازم يعملوا حاجه علشان ينقذوا ساكي، وموروسكي بيقول لساكي ان هو ما يقلقش وان هو يستخدم قوته ويدخل لعالم الاسقاط النجمي دوت ويساعد ساكي، وان هو ينزل دلوقتي ويقود الجيش ويقاتل جيش الظلام. يوسكي بيوافق على كلام موروسكي وبيتحرك علشان يروح يقود جيش الظلام، وبيستخدم موروسكي القوه بتاعته وبيدخل لعالم الاسقاط النجمي وبيبدا ان هو يدور على ساكي علشان ينقذها. وفي نفس الوقت بيكون قائد جيش الظلام وجيش الظلام كلهم وصلوا لحدود القريه، وبيقفوا كلهم قدام جيش البشر اللي بيقودوا يوسكي. وبيتحرك يوسكي وبيقرب من قائد جيش الظلام وبيتكلم معاه وبيقول له ما توقعتش ان انت هتفضل عايش كل الوقت دوت، وما توقعتش كمان في الماضي ان انت في يوم من الايام هتخون القائد نوبو. قائد جيش الظلام بينزل على الحصان بتاعه وبيقلع القناع بتاعه، وبيتضح ان قائد جيش الظلام هو ميتسو هايدي اللي كان في الماضي هو قائد جيش نوبو. وعلشان تبقوا عارفين فميتسو هايدي هو سبب الحرب اللي حصلت بين جيش الظلام
الظلام وجيش البشر، الحرب اللي احنا شفناها في بداية الحكاية. وان ميتسوهايدي في الماضي قرر ان هو يخون القائد نوبو، لان القائد نوبو كان عمال يكسر في العادات والتقاليد بتاعة اليابان، وراح انضم للساحرة وكون هو وهي جيش الظلام اللي حاربوا بيه القائد نوبو زي ما شفنا في الاول، واتهزم ساعتها القائد نوبو وجيشه. المهم ميتسوهايدي بيتكلم مع يوسكي وبيقول له ان القائد نوبو يستحق اللي حصل له، وان هو اصلا ما كانش يستحق ان هو يكون قائد لليابان، وان هو خالف كل القواعد من ساعة ما يخلى عبد زيه يبقى ساموراي. يوسكي بيتضايق جدا من اللي ميتسوهايدي بيقوله، وبيقول له ان هو مش هيسامحه ابدا لان القائد نوبو مات بسببه، وميتسوهايدي بيقول له ان هو ما قتلش القائد نوبو، وان هو اللي قتل القائد نوبو بايديه. يوسكي وميتسوهايدي بيبداوا هما الاثنين انهم يتقاتلوا قتال فردي قوي جدا مع بعضيهم، لكن ميتسوهايدي هو اللي بيكون اقوى بسبب القوه اللي السحره مديها له، وبيعاني يوسكي جدا في القتال ضد ميتسوهايدي. لكن بعدها بتبدا الحرب بين جيش الظلام وجيش البشر، والجيشين بينطلقوا ناحيه بعضهم وبيبداوا القتال ضد بعضهم، والقتالات بتبقى في كل مكان. وفي نفس الوقت دوت في عالم الاسقاط النجمي بيكون موروسكي وصل للمكان اللي موجود فيه ساكي، وبيحاول ان هو يحرر ساكي من سيطره الساحره، لكن الساحره بتظهر وبتبدا انها تهاجم موروسكي بيعمل حاجز وبيتصدى لكل ضربات الساحره، والساحره بتحاول انها تغفله وتسحب الطاقه بتاعه ساكي، لكن موروسكي بيعمل حاجز حوالين ساكي علشان يحميها هي كمان. الساحره بتفضل تهاجم موروسكي بهجمات قويه، وبتقول له ان الحاجز بتاعك دوت ضعيف ومش هيدوم لوقت طويل، وان هي دلوقتي مسيطره على عقل ساكي، واول ما الحاجز بتاعه يختفي كل طاقه ساكي هتروح ليها. موروسكي بيبدا ان هو يعاني قدام ضربات الساحره القويه جدا، لكنه بيقدر انه يتواصل مع ساكي عن طريق تقنيه العقل، وبيقدر انه يفوق ساكي من سيطره الساحره اللي مسيطره بيها على عقلها. وبيتكلم موروسكي مع ساكي وبيفهمها ازاي تستخدم قوتها وازاي تحرر قوتها الكامله وتقدر تهزم الساحره. ساكي بتفهم فعلا كلام موروسكي وبتقدر انها تحرر قوتها، وفجاه الزمن كله بيتوقف، وبتلاقي ساكي نفسها في المعركه اللي بتحصل بين جيش البشر وجيش الظلام، وبتفهم في الوقت دوت ساكي انها قدرت انها تحرر طاقتها وقوتها الكامله، وبتستخدم ساكي قوتها وبتسحب من القائد ميتسوهايدي قائد جيش الظلام القوه بتاعت الساحره اللي اديتها له، وبيرجع الزمن يتحرك مره تانية، وبترجع ساكي لعالم الاسقاط النجمي، وبتبدا انها تهاجم الساحره وبتبعدها بعيد موروسكي. الساحره بتتعصب جدا لان ساكي حررت كل قوتها، وساكي بتستعد علشان تهاجمها وتخلص عليها، لكن الساحره بتهرب من المكان وبتقول لها انها مش هتهزمها كده بسهوله. وبترجع بعد كده ساكي وموروسكي للعالم الحقيقي بعد ما خرجوا من عالم الاسقاط النجمي، وفي نفس الوقت ده بتكون الحرب بين جيش البشر وجيش الظلام شغاله، وبيقف يوسكي قدام القائد ميتسوهايدي علشان يتقاتل معاه مره تانية، لكن المره دي يوسكي بيقدر بكل سهوله ان هو يهزم ميتسوهايدي وكمان يقطع له راسه ويخلص عليه بعد ما بقت قوه الساحره مش عنده وبقت قوته معدومه. وبيبدا بعد كده جيش البشر ان هو يقاتل جنود الظلام بكل قوتهم لحد ما بيظهر الاربعه القتله المأجورين اللي كانوا بيساعدوا الكاهن، وبيبداوا ان هم يقاتلوا جنود الظلام هم كمان ويساعدوا يوسكي. وبيتضح في الوقت دوت ان موروسكي هو اللي تواصل مع الاربعه القتله المأجورين دولت علشان يجي يساعدوهم في الحرب مقابل ان هو يديهم فلوس. الاربعه القتله المأجورين بقوتهم الكبيره بيقدروا انهم يقتلوا ويخلصوا على كل جنود الظلام اللي موجودين في المكان. وبيرجع بعد كده يوسكي والاربعه القتله المأجورين للقريه مره تانية بعد ما خلصوا على كل جيش الظلام، وموروسكي بيتكلم معاهم وبيقول لهم ان جيش الظلام لسه منتهاش، وان دي بس هي الكتيبه الاولى، وان جيش الظلام مش هينتهي ابدا الا لما يخلصوا على الساحره، وان الكتيبه التانية اكيد هتوصل في اي وقت. لكن حتى قبل ما موروسكي يكمل كلامه بيتفاجئوا بعدد كبير جدا من السهام بيتحدف ناحيتهم، وكلهم بيستخبوا من السهام ديت قبل ما تصيبهم، وبيبصوا كلهم على الاشخاص اللي حدفوا السهام، وبيتفاجئوا بالكتيبه التانية بتاعت جيش الظلام اللي وصلت للمكان، واللي بتكون كتيبه اقوى واكبر من الكتيبه الاولى بمئات المرات. موروسكي بيتصدم وبيامر الجنود انهم يقفلوا بسرعه بوابات القريه، وبيامر كل اهل القريه وبيامر كمان كل اللي موجودين انهم يتوجهوا بسرعه كلهم للمعبد علشان يستخبوا ويتحاموا هناك. وبيتحرك فعلا كل الموجودين علشان يروحوا للمعبد ويتحاموا فيه، لكن الروبوت اللي من الاربعه القتله المأجورين ما بيرضاش ان هو يروح معاهم، وبيكون متضايق جدا بسبب ان في واحده من الاربعه القتله المأجورين واللي كان بيعتبرها صديقته ماتت بسبب السهام اللي اتحدفت. هو بيقرر ان هو يضحي بنفسه ويخلص على جيش الظلام، وبيطير الروبوت في السماء وبيفعل الانفجار الذاتي، وبيقرب من جيش الظلام وبيفجر نفسه في جيش الظلام، وبيخلص على عدد كبير جدا من جنود الظلام. وفي نفس الوقت بيكون كل الموجودين وصلوا للمعبد ودخلوا كلهم المعبد، لكن البنت اللي بتتحول لدب ما بترضاش تدخل معاهم، وبتقول لهم انهم يقفلوا البوابات وهي تعطل جنود الظلام هنا. وفعلا بيقفلوا البوابات وبيسيبوا البنت اللي بتتحول لدب بره، والبنت اللي بتتحول لدب بتحاول انها تقف قدام جنود الظلام، لكن جنود الظلام بالقوه السحريه بتاعتهم اللي بيمتصوها من الساحره بيخلصوا على البنت اللي بتتحول لدب بأبشع طريقه. وفي نفس الوقت بيكون موروسكي اخد يوسكي
واخد ساكي لطريق موجود تحت المعبد، وبيقول لهم ان الطريق دوت اول ما يمشوا فيه هيوصلهم للقصر اللي موجود فيه الساحره، وان هم يروحوا للقصر بتاع الساحره ويهزموا الساحره باستخدام قوه ساكي، لان ساكي هي الوحيده اللي قادره انها تهزمها، وان هم هنا هيفضلوا يعانوا لحد ما يهزموا الساحره، لان جيش الظلام مش هينتهي ابدا الا بانتهاء الساحره. يوسكي بيقول لموروسكي ان هو ما يقلقش وان هو يعتمد عليهم، وبياخد يوسكي ساكي وبيبدا ان هو يتحرك في الطريق دوت علشان يوصلوا لقصر الساحره. وبيجمع بعد كده موروسكي الاشخاص اللي كان بيدربهم على استخدام القوه بتاعتهم، وبيقول لهم ان كلنا هنجمع الطاقه بتاعتنا مع بعضينا وهنعمل حاجز حوالين المعبد علشان نحمي نفسنا من جيش الظلام. وفعلا بيجمع موروسكي قوته وكل طلابه اللي كان بيدربهم بيجمعوا قوتهم هم كمان، وبيعملوا كلهم حاجز حوالين المعبد علشان يحموا نفسهم من جيش الظلام. وفي نفس الوقت من الناحيه التانيه بيكون يوسكي وساكي بعد ما خلصوا الطريق اللي كانوا ماشيين فيه لقوا نفسهم فعلا وصلوا عند القصر بتاع الساحره، وبيتحرك يوسكي وساكي وبيعدوا من وسط جنود الظلام اللي بيحرسوا القصر بتاع الساحره لحد ما بيقدروا انهم يدخلوا القصر بتاعها، وبيبداوا انهم يدوروا عليها. الساحره طبعا بتحس بوجودهم وبتعرف ان هم جايين يخلصوا عليها، وبتظهر الساحره جنب يوسكي وساكي وبتهاجم الساحره يوسكي باستخدام السحر بتاعها وبتخليه هلوس. وبيبدا يوسكي ان هو يشوف هلاوس، وبيشوف القائد بتاعه نوبو على اساس ان هو عايش، وبيشوف كمان ساكي على اساس ان هي الساحره. وبيبدا يوسكي ان هو يهاجم ساكي على اساس ان هي الساحره، وساكي بتفضل تتصدى لكل ضرباته وبتكون مش عارفه تعمل قدامه اي حاجه ومش عايزه تهاجمه علشان ما تاذيهوش. وفي نفس الوقت دوت عند موروسكي والاشخاص الموجودين في المعبد بيبداوا ان هم يعانوا بسبب قوه جيش الظلام اللي عمال يهاجم الحاجز، وجيش الظلام بيتحول لوحش عملاق وبيبدا ان هو يهاجم الحاجز والحاجز خلاص هيتكسر. لكن في الوقت دوت الراجل الاسمر اللي هو اخر شخص متبقي من الاربعه القتله المأجورين بيستخدم القوه بتاعته وبيدمجها مع موروسكي والطلاب بتوعه، وبيقدر الراجل الاسمر ان هو يحول المعبد لوحش عملاق، وبيبدا ان هو يقاتل باستخدام الوحش العملاق دوت جنود الظلام اللي اتحولوا هم كمان لوحش عملاق. وبنرجع مره تانيه لساكي اللي بتكون عماله تعاني قدام يوسكي اللي شايف الساحره على اساس انها القائد بتاعه نوبو، وشايفها هي على اساس ان هي الساحره. يوسكي بيفضل يهاجم ساكي بهجمات قويه، وساكي بتحاول انها تفوقه وترجعه لوعيه لحد ما فعلا بتقدر انها تفوقه وترجعه لوعيه بعد ما استخدمت قوتها عليه وكسرت السحر اللي الساحره كانت عاملاه عليه. يوسكي بيتصدم اول ما بيفوق وبيلاقي نفسه ان هو كان بيهاجم ساكي، وساكي بتقول انه مفيش وقت للصدمه دلوقتي ولازم يركزوا دلوقتي على الساحره ويهزموها. وبتظهر الساحره فعلا قدامهم بشكلها الحقيقي اللي شكله مرعب، وبتبدا انها تهاجمهم، وبيحاول يوسكي ان هو يقف قدام الهجمات ديت ويتصدى ليها لكنه مش بيقدر، والساحره بتضربه وبتطيره بعيد، وبتبدا بعدها انها تهاجم ساكي. ساكي بتفضل تتصدى لكل ضربات الساحره لكن الساحره بتغفلها وبتكون هتهاجمها بهجوم قوي جدا، لكن يوسكي بيتدخل وبينقذ ساكي قبل ما تتصاب بالهجوم دوت. وبيتكلم في الوقت دوت يوسكي مع ساكي وبيقول لها ان هما الاتنين كل واحد لوحده مش هيقدر ان هو يهزم الساحره، علشان كده لازم يدمجوا قوتهم مع بعضهم علشان يقدروا ان هما يهزموها. ساكي بتقتنع بكلام يوسكي وبتستخدم الطاقه السحريه بتاعتها وبتبدا انها تمد جسم يوسكي ويوسكي بالطاقه ديت، ويوسكي بيبقى قوي جدا. الساحره بتتعصب جدا من اللي عملوه وبتبدا انها تهاجمهم، لكن يوسكي بيتصدى لكل هجماتها وبتكون قوته ازدادت بشكل كبير، وبيبدا يوسكي هو اللي يهاجم الساحره بهجمات قويه جدا ويقطع لها كل دراعاتها اللي عماله تطلعها، وكمان بيقدر انه يهاجمها بهجوم قوي جدا، وبيكون الهجوم دوت هيقسمها لنصين، لكن الساحره بتقدر انها تتصدى للهجوم دوت وبتهاجم ساكي اللي قاعده عماله تمد يوسكي بالطاقه بتاعتها، وبتخلي ساكي تقع على الارض ويغمى عليها، ويوسكي هو كمان بيقع على الارض وبيكون مش قادر يتحرك. الساحره بتضحك على كل اللي حصل وبتقول ليوسكي ان خلاص كل حاجه انتهت، وبتمسك ساكي علشان تبدا انها تسحب قوتها، لكن قبل ما الساحره تسحب قوه ساكي يوسكي بيقف قدام ساكي وبيحاول ان هو يمنع الساحره انها تسحب قوه ساكي. الساحره بتتعصب جدا من اللي يوسكي بيعملوه وبتخترق جسم يوسكي بالخيوط بتاعتها وبتوجه الخيوط ناحيه ساكي علشان تسحب قوتها. ساكي اللي فات من الاغماء اللي كانت فيه اول ما بتشوف يوسكي اللي ضحى بحياته علشانها بتتعصب جدا وبتنفجر قوتها وبتبعد الساحره بعيد عنها، وبدل ما الساحره هي اللي تسحب قوه ساكي، ساكي هي اللي بتسحب قوه الساحره وبتفضل تسحب في قوتها لحد ما الساحره بتنتهي وبتموت. وطبعا بانتهاء الساحره وبموتها جيش الظلام كله بيختفي، وموروسكي والاشخاص اللي معاه اللي كانوا عارفين هيموتوا بيقدروا ان هم ينجوا. ساكي بتكون فرحانه جدا لانها قدرت انها تهزم الساحره، لكنها بتكون حزينه وزعلانه جدا لان يوسكي ضحى بحياته علشانها وان يوسكي خلاص هيموت. وفي اللحظه اللي بيموت فيها يوسكي ما بيفتكرش بس غير حاجه واحده بس، وهي البنت اللي اسمها ناتسومارو، وبيقول لها ان هو اسف. وبنرجع فلاش باك وبنشوف ان بعد ما يوسكي اكتشف ان قائد قطاع الطرق لابس قلاده نفس القلاده اللي لابسها ناتسومارو
ناتسومارو عارف ان ناتسومارو خاينه وان هي من قبيله قطاع الطرق، وقرر في الوقت دوت يوسكي ان هو يقتل ناتسومارو ويخلص عليها. وفعلا في الحرب اللي دخلها نوبو قدام قطاع الطرق ناتسومارو اتقتلت مع يوسكي ويوسكي قتل ناتسومارو. ومن ساعه طبعا ما يوسكي قتل ناتسومارو كان ندمان جدا لان هو قتلها، لان هو اول مره يقتل شخص كان معتبره صديقه. المهم بنرجع لوقتنا الحاضر وساكي عماله تعيط على يوسكي اللي ميت قدامها، لكن واثناء ما ساكي عماله تعيط الطاقه بتاعتها بتتفعل وبتندمج الطاقه بتاعتها مع القلاده بتاعت امها اللي هي تشبه القلاده بتاعت ناتسومارو، وبتعالج ليوسكي الجرح بتاعه. يوسكي بيفوق وبيرجع قادر ان هو يتحرك مره تانيه وكأنه اصلا ما اتصابش باي جرح ولا اتصاب بالجرح دوت. وساكي بتكون فرحانه جدا لان هو عايش، ويوسكي بيكون فرحان جدا لان ساكي قدرت انها تخلص على الساحره. وبيرجع بعد كده ساكي ويوسكي مره تانيه لموروسكي وبيقولوا له على كل اللي حصل معاهم، وموروسكي بيفرح جدا لانهم قدروا كده انهم يهزموا الساحره وجيش الظلام وقدروا انهم يحرروا اليابان منها. وبعد كل اللي حصل دوت بيرجع ساكي ويوسكي مره تانيه للقريه اللي كانوا عايشين فيها، واهل القريه بيفرحوا جدا برجوعهم وبيفرحوا جدا باللي عملوه وانهم انقذوا اليابان من الساحره الشريره. وبتعتذر ساكي من الولد اللي اسمه اتشيرو لانها هجمته في اخر مره شافته فيها، واتشيرو بيقول لها ان هو قابل اعتذارها. وبيتكلم بعد كده يوسكي وبيقول لاتشيرو ان هو قرر ان هو يفضل قاعد في القريه علشان يدربه ويخليه ساموراي قوي جدا. اتشيرو بيفرح جدا لان يوسكي هيدربه، ويوسكي بيكون فرحان جدا بكل اللي عملوه وبتحريره لليابان. وبس كده دوت كان ملخص كامل لحكايه يوسكي او اللي هو الساموراي الاسود. فلو عجبتكم بقى الحكايه وعجبكم الانمي الصغير دوت اقترحوا لي انميات تانية صغيره زيه، وما تنسوش تصلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم، والسلام.